زوينين للناس اللي باغيين شقه كبيرة وبثمن جد مناسب. اليوم جبت لكم هذا l'appartement اللي تبارك الله كبيره، اللهم بارك. appartement اللي ال métrage ديالها 89 mètres carrés، والثمن ثمن الهوته 58 مليون قابله للنقاش. فيها ثلاث بيوت نعاس، جوج حمامات، صالون كبير، كوزينه وبالكون. باقي disponible في deuxième étage و troisième. هذا هو l'entrée ديال l'appartement. شوف معايا l'entrée ديال l'appartement. على l'entrée كيلقاو تبارك الله هذا الصالون اللي جا كبير ومتسع، جا معزول على الشقه. شوفوا معايا تبارك الله الصالون ديال هاد الشقة وداخله في الدعم، شروط الدعم متوفرة في هذا l'appartement. شوفوا معايا الصالون، اللهم بارك. صورت لكم اليوم هاد l'appartement كبيرة اللي الناس ديما كيطلبون على ال métrage كبير. جبت لكم هذه هوته، الثمن كما قلت لكم 58 مليون قابله للنقاش، وال métrage 89 mètres carrés. شوفوا معايا تبارك الله الصالون اللي جا تبارك الله كبير ومتسع، اللهم بارك. شوفوا معايا الصالون راه كبير وعريض، اللهم بارك. ندير لكم ال métrage normal ديالو، هذا ال métrage normal ديال الصالون. شوفوا معايا تبارك الله الصالون راه جا كبير وعريض، اللهم بارك. شوفوا معايا الصالون. Métrage normal ديالو. شوفوا معايا الصالون، هذا métrage normal ديال الصالون. غنمشيو من الصالون غادي نمشيو la chambre parentale، غادي نمشيو direct la chambre parentale اللي جات قريبه من الصالون. هنا l'entrée ديال la chambre parentale. شوفوا معايا على l'entrée كيلقاو الحمام parental اللي جا على l'entrée ديال la chambre parentale. شوفوا معايا الحمام، هذا الحمام parental اللي جا على l'entrée ديال la chambre. الحمام parental. غنمشيو من الحمام غادي نشوفو la chambre parentale اللي جات بالبلاكار ديالها والبالكون. شوفوا معايا la chambre parentale اللي جات بال placard وال balcon. تبارك الله كما كتشوفوا معايا les chambres راه كبار. هادي chambre parentale، شوف معايا الالومنيوم تبارك الله راه qualité مزيانه. نخرجوا نشوفوا الشارع ديال هاد la chambre، هاد l'appartement. شوفوا معايا عندها اطلالة تقريبا البحر. شوفوا البحر ديال سدرحال تقريبا بعيدة ب 10 دقائق على رجليك للبحر. انا قربت لكم شوية la plage ديال سدرحال، راه sécurisée هاد البلاصة، فيها les maîtres-nageurs، فيها كلشي. هنا البالكون ديال la chambre parentale. غادي نمشيو من la chambre parentale غادي نرجعوا للحمام الرئيسي ديال الشقة اللي جا en face مع l'entrée ديال l'appartement. هنا الحمام الرئيسي اللي جا تا هو كبير متيسع، هذا المساحة الكافيه ديالو. هذا الحمام الرئيسي ديال هاد الشقة. حنا صورنا لكم بالعرض البطيء. هنا هاد المساحة en face مع l'entrée ديال l'appartement، وفي la fin كاينه les deux chambres و la cuisine. شوف معايا la cuisine جات بهاد المساحة الكبيرة. شوف معايا تبارك الله تقدر دير في ال milieu salle à manger كما كتشوفوا. La cuisine راه كبيرة تبارك الله، عندك المساحة الكبيرة كافيه باش دير salle à manger الوسط ديال la cuisine. شوف معايا شوف هاد المساحة تبارك الله en face مع la cuisine. غادي نمشيو من la cuisine غادي نمشيو direct la chambre الثانية. هنا chambre الثانية، chambre الثانية ديال الوليدات. هاد l'appartement داخله كما قلت لكم عندها شروط الدعم ديالها. غادي نمشيو من ال chambre الثانية كاينه la troisième chambre. هادي la troisième chambre. ناس زوينين، هذه هي l'appartement. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. شكرا على المشاهده، الله يسخر لكم ومرحبا بكم مرة اخرى بمنطقة سيد رحال الشاطئ. الى عجبكم les vidéos ديالنا، شكرا شكرا على المشاهده، الله يسخر الجميع.